ووجه مرته وبنته الصغيرة كيولي في التليفون غير صورة ما فيها لا ريحة ولا حضن. كل محطة كتزيد تباعد بينه وبين مراكش. امتى غترجع؟ بنتك كتكبر وكتسول عليك، ولكن العامين ولات 5، وال5 جرات 7، وهو كيزين الغربة بالأورو. بنتك مشات عند الله عتمان. فين كنتي؟ فين كنتي؟ فين كنتي؟ باع كل شيء وشد طريق مراكش. دخل للأقسام فين كانت كتقرا بنته المرحومة. كل جمعة مع الفجر كيمشي لمحطة القطار ديال مراكش، يوزع الخبز والحليب على المسافرين والعمال والناس اللي دايزين. يا ربي ما يضيع حتى واحد وقته بعيد على اللي كيبغيه. سلام. في مراكش المدينة الحمراء وقلوب الدفا.